السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا حبايبنا الغاليين، طلاب تانية اعدادي، حبايب قلبي المحترمين، اهلا بكم يا حبايب قلبي في مراجعة شهر ابريل، المراجعة الاقوى على الاطلاق باذن الله. دلوقتي يا حبايب قلبي هنحل معاكم اهم الاسئلة اللي موجودة على الهندسة. الامتحان بتاعنا باذن الله هيبقى على الهندسة، فانا دلوقتي باذن الله هحل معاك اهم الاسئلة. يلا بينا نبدأ في المراجعة بتاعتنا. ولكن قبل ما نبدأ في المراجعة بتاعتنا عايز اقول لك حاجة مهمة. اخوك البقري طول الترم ده وطول الترم اللي فات والسنين اللي فاتت بينزل لك شرح المنهج مجاني، بينزل لك مراجعات الشهور مجاني، بيعمل لك مراجعات شاملة على المنهج، بيعمل لك مراجعات ليلة الامتحان. يعني اخوك البقري واقف معاك، بيسندك، واقف في ظهرك، بيدعمك. اتمنى يا حبايب قلبي ان الدعم والمساندة اللي انا بقدمها ليكم تبقى متبادلة. اخوك البقري عايز يخلص الترم ده ويوصل ل 500 الف مشترك، واحنا خلاص فاضل حاجة بسيطة ونوصل للرقم ده بإذن الله. انزل ادعم اخوك البقري زي ما اخوك البقري بيدعمك. ويلا بينا نبدأ مع بعض كده في اول سؤال دلوقتي معانا يا حبايب قلبي بيقول اذا كانت النقطة ايه عبارة عن سالب 4 و0، النقطة بي عبارة عن 0 و3، عايزين نجيب طول اي بي. طبعا يا حبايب قلبي انا معايا نقطتين وعايز اجيب البعد بين النقطتين. قلنا قانون البعد عبارة عن جذر تربيعي لمربع فرق الاكس زائد مربع فرق الواي. عيد تاني كده هندسه، قانون البعد عباره عن ايه؟ عباره عن مربع فرق الاكس زائد مربع فرق الواي. النقطه ايه يا باشمهندس؟ النقطه ايه فيها الاكس بسالب 4. عيد تاني كده، النقطه ايه فيها الاكس بسالب 4. طب الواي في النقطه ايه عباره عن 0، يبقى انا بكتب الاكس وبعد كده هنا الواي. طب النقطه بي فيها الاكس بزيرو والواي بكام يا هندسه؟ ب3. طبعا سالب 4 ناقص 0، الإجابة بتاعتي بسالب 4 تربيع ب 16. بعد كده 0 ناقص 3، برافو عليك، الإجابة سالب 3. ربع السالب 3 يا معلم، الإجابة بتاعتي ب9. هنا هندسة 16 وهنا 9، لو جينا نجمعهم برافو عليك، لو جينا نجمع ال 16 مع ال9 يبقى الإجابة بتاعتي ب 25. ال 25 جذرها كام؟ برافو، الإجابة بتاعتنا 5. يبقى البعد ما بين النقطتين بيساوي 5 وحدة طول. السؤال بتاعي اللي جاي دلوقتي يا حبايب قلبي، انا معايا مثلث قائم، نزلت عمود على الوتر. بدل نزلت عمود على الوتر في المثلث القائم، يبقى انت دلوقتي يا صديقي بتتكلم عن نظرية اقليدس. بتكلم عن نظرية اقليدس. دي كده زاوية قايمة، وده كده يعتبر ضلع اول، وده كده يعتبر الضلع الثاني، وده كده العمود، وده حبايب قلبي المسقط الاول، وده كده حبايب قلبي المسقط الثاني. انا دلوقتي عايز اجيب قيمة الاكس. اولا انت معاك طول الضلع ولا معاك طول العمود؟ انا معايا طول العمود ب6. في قانون بيقول ان العمود تربيع بيساوي المسقط في المسقط. واحد يقول لي مش فاهم قصدك. هندسة، العمود اللي هنا عبارة عن ايه؟ برافو، العمود اللي هنا عبارة عن بي دي. العمود بتاعي اللي هنا عبارة عن بي دي. القانون بيقول العمود تربيع عبارة عن ايه يا باشمهندس؟ عبارة عن المسقط الاول في المسقط الثاني. طب ما هو المسقط الاول عبارة عن ايه دي، المسقط الثاني يا حبيب قلبي عبارة عن دي سي. طب بعد اذنك يا هندسة، البي دي طبعا تنزل، بس هنشيل التربيع ده ونحط مكانه جذر تربيعي، ولا اقول لك نكمل من غير ما نشيل التربيع. البي دي هندسة ب6، يبقى 6 تربيع ب36. البي دي قيمتها ب6. طيب الاي دي عبارة عن اكس، الاي دي عبارة عن اكس مضروبة في الدي سي، الدي سي عبارة عن 9. هندسة، انا دلوقتي عندي 36 بيساوي الاكس في 9، انا عايز اجيب الاكس. طب ما هتضرب الاكس في 9 يبقى الاجابة بتاعتي 9 اكس بيساوي 36. اقسم على التسعة، اقسم على التسعة، التسعة دي مع التسعة دي، يبقى الاكس يا حبايب قلبي 36 على التسعة، الاجابة بتاعتي ب4. عدت انا كده، الحمد لله طلعت قيمة الاكس ب4. كده خلصت المسألة دي. تعال ندخل على مسألة كمان. إذا كان ميل المستقيم المار بالنقطتين بيساوي 7. عد تاني كده هندسة، أنا بقول لك الميل المار بالنقطتين، ميل المستقيم المار بالنقطتين بيساوي كام يا هندسة؟ بيساوي 7. هو احنا خدنا وقلنا إن الميل عبارة عن إيه؟ شطور، ممتاز، أمور. الميل عبارة عن فرق الواي على فرق الإكس. عد تاني كده، الميل عبارة عن فرق الواي على فرق الإكس. الميل قيمته 7، فرق الواي على فرق الاكس. النقطة الأولى فيها الواي بكام يا هندسة؟ النقطة الأولى فيها الواي ب9. الإكس عبارة عن كي.
طب النقطة التانية فيها الواي ب2، بكتب الواي فوق والاكس تحت والاكس ب3. طبعا يا حبيب قلبي السبعة مقامها واحد، اعمل ايه بقى؟ احلى مقص في الدنيا. اولا دلوقتي يا حبيب قلبي لو قلنا تسعة ناقص 2، الاجابة بتاعتي 7. البسط هنا ب7 والبسط هنا ب7. هل حضرتك ملاحظ حاجة؟ انا ملاحظ حاجة مهمة. ملاحظ يا باشمهندس؟ ملاحظ ان هنا البسط ب7 وهنا البسط ب7، يعني البسط بيساوي البسط. برافو عليك. لو البسط بيساوي البسط يبقى المقام بيساوي المقام. التاني كده، لو البسط بيساوي البسط يبقى المقام بيساوي المقام. المقام اللي هنا هندسة عبارة عن ك ناقص 3. المقام اللي هنا هندسة عبارة عن 1. وادي السالب 3 وعكس الإشارة يبقى الك بتساوي 3 زائد 1. يبقى الإجابة بتاعتي أحلى 4 في الدنيا، والحمد لله طلعت الك بكام؟ طلعت الك ب4. المسألة بتاعتي اللي جاية، وناخد بالنا ان المسألة دي مهمة جدا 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 يا حبيب قلبي. انا دلوقتي معايا ال A B C دي عبارة عن شبه منحرف قائم الزاوية. اوجد طول مسقط ال A دي على ال BC. اولا يا حبيب قلبي ده كده ال BC، عايزين نجيب مسقط ال A دي اللي هو الضلع ده على المستقيم ده. طبعا يا حبيب قلبي نقطة A لما تسقط على المستقيم هتسقط عند البي، نقطة D لما تسقط على المستقيم هتسقط عند السي، فيبقى مسقط ال A دي عبارة عن البي سي. أنا بقى عايز أجيب طول المسقط، يبقى أنا دلوقتي يا حبيب قلبي عايز أجيب طول المسقط اللي هو عبارة عن إيه بقى؟ عبارة عن البي سي. يبقى أنت دلوقتي عشان تجيب طول المسقط اللي هو A دي على الاي سي هو عبارة عن البي سي. لو قدرت تجيب طول البي سي يبقى أنت كده حليت المسألة دي. طب هنعمل ايه يا باشمهندس في المساله دي؟ ركز في المعطيات اللي انا هعملها، ركز في الخطوات اللي انا هعملها عشان نحل المساله دي. هنعمل عمل. عد تاني كده، عشان احل المساله دي هعمل عمل. العمل بتاعي يا حباب قلبي هنزل عمود من A على السي دي. العمود بتاعي هسميه مثلا E، هيبقى النقطه اللي هنا دي اسمها E، العمود ده سميته E. يبقى AE عمودي على السي دي، النقطة اللي هنا دي سميتها E. يبقى العمود اللي أنا عملته اسمه AE، العمود اسمه AE. طب بعد كده يا باشمهندس هتستفيد إيه؟ هقول لك ركز معاه في الشكل الرباعي اللي معاه ده. الشكل الرباعي اللي اسمه ABCE، الشكل ده أولا ده بيوازي ده، والزاوية دي قايمة، والزاوية دي قايمة، والزاوية اللي هنا قايمة. لو جيت أجيب الزاوية الرابعة هلاقي إن الزاوية الرابعة دي قايمة. فالشكل الرباعي اللي جميع زوايا قايمة عندنا شكلين، اما مستطيل اما مربع. ما ينفعش هنا اقول مربع، ينفع اقول مستطيل. طب ليه يا باشمهندس ما ينفعش تقول مربع؟ لان لو انا قلت مربع الكلام ده معناه ان جميع الاضلاع متساويه. هل طول يا باشمهندس البي سي قد طول الاي سي؟ لا، ده واضح معانا على الرسمه ان البي سي اصغر من الاي سي. فالشكل ده عباره عن الشكل اللي قدامنا ده ما ينفعش يكون مربع لان الاضلاع مش متساويه، ولكن ينفع يكون مستطيل. طب بدل هو مستطيل يا باشمهندس، الضلع اللي هنا ده كله بكام؟ الضلع اللي هنا ده كله ب20. يبقى الضلع اللي برضو اللي هنا ده برضو برافو عليك الاجابه بتاعتنا ب20. طب ما احنا لسه قايلين من شويه ان المسافه من اول السي للدي عباره عن 25. قلنا الحته دي بس ب20، يفضل كام؟ برافو عليك يفضل 5. عد تاني كده، الدي سي كله على بعض ب25، ولكن الاي سي لسه مطلع قيمته ب20. ال 25 خدت منها 20 يفضل 5. يبقى انا دلوقتي طلعت طول الدي اي ب5. لو جيت دلوقتي يا صديقي تركز في المثلث اللي اسمه AED، هتلاقي ان المثلث ده قائم الزاويه. معانا الضلع اللي اسمه ED قيمته ب5 سم، وعندنا الضلع اللي اسمه AD كام سنتي؟ برافو عليك ب 13 سم. ايه ده بقى؟ ده انا عندي مثلث قائم الوتر فيه ب13، الضلع الاول ب5. تعال نجيب الضلع التاني يا معلم. فيثاغورس بيجي امتى؟ لما يكون في مثلث قائم. حالة الضلع حط الجذر ربع اجمع. حالة الضلع حط الجذر ربع اطرح. حالة الوتر حط الجذر ربع اجمع. فيثاغورس بيجي امتى؟ لما يكون في مثلث قائم. حالة الضلع حط الجذر ربع اطرح. حالة الوتر حط الجذر ربع اجمع. طب يلا يا هندسه الوتر بكام بقى؟ لما اجي اطرح انا بجيب ضلع، فانا عشان كده هحط الجذر اربع وبعد كده اطرح. ولما اجي اطرح بقول الكبير ناقص الصغير، الكبير 13 الصغير 5.
طبعا يا حبايب قلبي الاجابه بتاعتها هتطلع احلى 12 في الدنيا. ايه ده ايه ده ايه ده؟ حضرتك طلعت طول الاي اي ب 12 سم. الاي اي ب 12 سم، ده كده طوله 12 سم. طب ما يا حبيب قلبي الشكل اللي معاه ده عباره عن مستطيل. الشكل اللي معاه ده عباره عن مستطيل، كل ضلعين متقابلين متساويين في الطول. الضلع ده ب 20 سم، ده ب 20 سم. الضلع اللي هنا ب 12 سم، يبقى اللي هنا برضو يا حبايب قلبي ب 12 سم. انا كده قدرت اجيب طول البي سي، البي سي طوله هيبقى قد الاي اي، لان الشكل اللي معاه مستطيل بيساوي 12 سم. مسألة طرش ما بتهزرش، مسألة تحفة يا معلم. لازم ناخد بالنا من المسألة دي كويس. بعد كده حبيب قلبي هندخل على المسألة بتاعتنا اللي جاية. بقول لك اسطوانة دائرية قائمة، طول القطر بتاع القاعدة بتاعت الاسطوانة عبارة عن 10. ايه ده ايه ده؟ حضرتك مديني طول القطر. هندسة انا ما بشتغلش على القطر، انا بشتغل على نص القطر. القطر كله ب10، يبقى نص القطر بكام؟ برافو، يبقى نص القطر ب5. وبقول لك الارتفاع بتاع الاسطوانة بكام يا هندسة؟ الارتفاع اللي هو عبارة عن اتش، الاتش قيمته بكام؟ الاتش قيمته ب8. عايزين نطلع المساحة الكلية. عشان نجيب المساحة الكلية لازم تجيب أول حاجة المساحة الجانبية. المساحة الجانبية للأسطوانة اللي هي عبارة عن LA. ال LA دي بتعبر عن المساحة الجانبية. قلنا يا حباب قلبي إن المساحة الجانبية للأسطوانة، برافو عليك. على فكرة إحنا عاملين تلخيص للهندسة بالكامل في فيديو لوحده. دي كده مراجعة سريعة لو أنت عايز تظبط الهندسة والهندسة مش مظبوطة معاك. عامل ليك مراجعه قويه جدا جدا جدا. حتى المراجعه اللي انا نزلتها مش مجرد ان انا بحل اسئله وخلاص، لا، كل دروس الهندسه بمسك الدرس تاني من الاول كده بشرحه وبعمل تلخيص ليه، وبعد كده بحل اهم الاسئله اللي موجوده على كل درس. طبعا يا صديقي لو حضرتك لسه ما اتفرجتش على المراجعه دي فايتك كتير يا معلم. هتلاقي لينك المراجعه موجود في الديسكريبشن تحت، او هتلاقي المراجعه هتظهر هنا. اللينك بتاع المراجعه هيظهر هنا في الاي. اضغط على اللينك ده كده هتلاقي المراجعه ظهرت معاك. مراجعه الهندسه لو انت ما اتفرجتش عليها هيفوتك كتير يا معلم. انا دلوقتي بقول لك عايز المساحه الجانبيه للاسطوانه. المساحه الجانبيه عباره عن 2 باي ار اتش. عد تاني كده، المساحه الجانبيه 2 باي ار اتش. دلوقتي هندسه الاتنين زي ما هي، هو قال لي ان الباي، برافو، الباي ب3.14 مضروبة في الار. هندسة الار بكام؟ جامد، الار ب5 يا معلم، برافو شطور. بعد كده كمل، الاتش بكام يا هندسة؟ الاتش اللي هو الارتفاع، برافو، الاتش ب8. نعوض بقى كده ونطلع الكلام ده بالآلة حاسبة الجميلة المحترمة الموقرة بتاعتنا. تعال نشوف الآلة حاسبة بتاعتنا فين. هنقول له كده بقى هندسة 2 مضروبة في 3.14. هنقول له 2 في 3.14 في 5 في 8. الإجابة بتاعتنا هتطلع ب251.4. دي المساحة الجانبية. تعال بقى نقول له المساحة الكلية. تعال نقول له بقى يا حبيب قلبي المساحة الكلية اللي هي عبارة عن اس ايه. على فكرة انا كنت بحسب ان انا شغال على منشور، فانا ما خدتش بالي ان انا شغال على الاسطوانة. فانا عشان اجيب المساحة الكلية بتاعت الاسطوانة مش لازم اجيب المساحة الجانبية، ولكن في حالة المنشور لازم تجيب المساحة الجانبية. طب دلوقتي يا حبيب قلبي انا عايز اجيب المساحة الكلية اللي هي عبارة عن اس ايه. المساحة الكلية عبارة عن 2 باي ار، عد تاني كده، عبارة عن 2 باي ار في اتش زائد ار. يلا يا هندسة الاتنين زي ما هي يا معلم. الباي ب3.14. بعد كده مضروبة في الار قيمتها ب5. بعد كده في اتش زائد ار، الاتش هندسة ب8، الارتفاع فوق لسه جايبينه ب8، ومعانا الار بكام؟ ب5. هنطلع الكلام ده كله بالآلة حاسبة، وطبعا سنتيمتر مربع عشان دي مساحة. يبقى نقول له كده 2 مضروبة في 3.14، 2 في 3.14 في 5 في كام بقى هندسة؟ في 13. الإجابة بتاعتي هتطلع ب408.2. 408.2. المسألة بتاعتنا اللي جاية، المسألة بتاعتنا بتقول عندنا هندسة دايرة محيطها 12 باي. عايزين بقى نطلع المساحة بتاعت الدايرة الأقرب عدد صحيح، علما بأن الباي ب3.14. هندسة هو هنا مديني المحيط. استنى كده، انا بفتكر اهو،
وخدنا قبل كده المحيط كان عبارة عن ايه؟ برافو عليك، خدنا ان المحيط عبارة عن 2 باي ار. طب ما هو مديني ان المحيط عبارة عن 12 باي، اقول له كده ال 12 باي بتساوي ال 2 باي ار. طبعا الباي مع الباي يفضل معايا ان هنا 12 بيساوي 2 ار. طب اقسم على الاتنين، اقسم على الاتنين دي مع دي، يفضل ان الار يا هندسه بكام؟ برافو، يفضل ان نص القطر ب6. هو عايز مني بقى مساحه الدايره. مساحه الدايره عباره عن ايه؟ مساحه الدايره باي ار تربيع. طب بعد اذن حضرتك يا هندسه الباي بكام؟ برافو، الباي عباره عن 3 و14 من 100. الباي ب 3 و14 من 100 في الار اللي احنا لسه مطلعينها قيمتها ب6، يبقى في 6 تربيع. هقول له كده 3 و14 من 100 في 6 تربيع. الاجابه بتاعتي يا حبايب قلبي هتطلع بتساوي 113 و4 من 100. 113 و4 من 100. لو جينا نقرب لاقرب عدد صحيح هلاقي ان هنا 113 قبلها زيرو، الزيرو مش بيدي، فال 113 تفضل زي ما هي. يبقى مساحة الدايرة لأقرب عدد صحيح عبارة عن 113 سنتيمتر مربع. بعد كده شباب المسألة بتاعتنا اللي جاية دلوقتي، أنا عندي النقطة A عبارة عن -1 و2، والنقطة B عبارة عن -6 و5. عايزين نجيب الميل. هندسة الميل عبارة عن ايه؟ فرق الواي على فرق الاكس. الميل عبارة عن ايه؟ فرق الواي على فرق الاكس. الميل عبارة عن ايه؟ فرق الواي على فرق الاكس. النقطة اللي معايا دي يا حبيب قلبي فيها الواي ب2، فيها الاكس ب-1. النقطة دي فيها الواي ب5، الاكس ب-6. 2 ناقص 5 الإجابة -3. -1 ناقص -6 يبقى -1 زائد 6. طبعا يا حبايب قلبي -3 زي ما هي. -1 و6 الإجابة بتاعتي 5، فيبقى الميل بتاعي -3 على 5. فرق الواي على فرق الاكس. اللي بعده المسألة بتاعتنا اللي جاية بتقول دلوقتي يا صديقي أنا عندي في مثلث زاوية اكس ب110، زاوية واي ب40. عايزين نعمل علاقة ما بين الضلع اللي اسمه اكس واي والضلع اللي اسمه اكس زد. عشان احدد لما يكون معايا ضلعين واحدد مين الكبير ومين الصغير لازم اعرف الزاويه المقابله لكل ضلع. اولا يا معلم الاكس واي، المثلث اسمه اكس واي زد، الضلع اكس واي هيقابل زاويه زد، الضلع اكس زد هيقابل زاويه واي، الضلع اكس زد هيقابل زاويه واي. هل انا دلوقتي معايا زاويه زد؟ لا، انا معايا الواي ب40. اول حاجه حبايب قلبي تعالى نرسم مثلث بالشكل ده. المثلث اسمه اكس واي زد. لو سمحت هندسه زاويه اكس معايا بكام؟ برافو، زاويه الاكس اللي معايا ب110. طيب زاويه واي اللي معايا، زاويه واي ب40. معايا اكس واي زد، اكس واي زد في زاويتين معايا. التفكير السليم، التفكير المظبوط ان انا اجيب الزاويه الثالثه. الزاويه الثالثه يا حبايب قلبي عباره عن زد. انا دلوقتي عايز اجيب قياس الزاويه اللي اسمها زد، هيبقى 180 ناقص الزاويتين اللي معايا. عشان تجيب الزاويه الثالثه اللي في المثلث يبقى 180 ناقص مجموع الزاويتين اللي معاك. معايا واحده دلوقتي ب110 والثانيه ب40. 110 زائد 40 يبقى الاجابه بتاعتي هندسه 150. من ال 180 يبقى الزاويه بتاعتنا اللي فاضله 30. ايه ده؟ انا طلعت الزاويه زد ب30. زاوية زد يا حبيب قلبي ب30، زاوية واي يا حبيب قلبي ب40. ايه علاقة ال30 بال40؟ برافو عليك، ال30 اصغر من ال40، يبقى الاجابة بتاعتنا علامة اصغر اللي هو الاختيار رقم. بشكل مقابل يا حبيب قلبي احنا عندنا دلوقتي مثلث جواه قطعة مستقيمة اسمها دي اي. عايزين نطلع طول البي سي. انا عشان اجيب طول البي سي لازم يكون معايا احداثي البي واحداثي السي. انا الصلاة على النبي كده ولا معايا البي ولا معايا السي، انا كده مش هقدر اجيب طول البي سي. طب يبقى انت كده مش هتقدر تجيب طول البي سي، فانت كده مش هتحل المسألة. لا، المسألة لها طريقة حل، بس محتاجين ان احنا نركز. دلوقتي يا حبايب قلبي انا معايا احداث النقطة دي ومعايا احداث النقطة ايه ده؟ انا معايا احداثي الدي والاي، يعني انت معاك نقطتين. طب ما انا اقدر استخدم قانون البعد بين نقطتين
واجيب المسافه اللي هي اسمها دي اي. انا هقول له دلوقتي يا حبايب قلبي الدي اي عباره عن جذر تربيعي لمربع فرق الاكس زائد مربع فرق الواي. عد تاني كده، لمربع فرق الاكس زائد مربع فرق الواي. نقطه الدي يا حبايب قلبي فيها الاكس بصفر والواي باتنين. الاكس بصفر الواي باتنين. طب نقطة الاي فيها الاكس باربعة الواي بكام؟ بسالب واحد. يبقى حط 4 سالب واحد. دلوقتي يا حبايب قلبي صفر ناقص 4 الإجابة بتاعتي سالب 4 تربيع الناتج ب 16. 2 ناقص سالب واحد 2 زائد واحد الناتج بتاعي 3. 3 تربيع ب 9. هنا 16 وهنا 9 يبقى نجمعهم الإجابة بتاعتي ب 25. جذر ال 25 يا هندسة برافو عليك الإجابة بتاعتنا 5. انا دلوقتي طلعت طول الدي اي ب 5 سم. هندسه انا مش عايز طول الدي اي، انا عايز طول البي سي. هقول لك ما تستعجلش. كنا بناخد في الترم الاول يا صديقي ان انت لو معاك مثلث اسمه اي بي سي بالشكل ده، وجيت قلت ان انا عندي النقطه اللي هنا دي عباره عن منتصف الضلع الاول، والنقطه اللي هنا دي يا حبايب قلبي عباره عن منتصف الضلع الثاني، كنا بنقول ان القطعه المستقيمه دي مرسومه من منتصف ضلعين في مثلث، فالقطعة دي كانت بتوازي الضلع الثالث وبتساوي نص طوله. على فكرة النتيجة اللي انا قلتها لك دي موجودة معانا في الترم الاول وموجودة هنا في المثلث ده. ايه ده؟ ده نقطة الاي في المنتصف ونقطة الدي في المنتصف. بعد كده يا باشمهندس الكلام اللي انت قلته ده كلام محترم وفوق دماغي. طب ايه علاقة دي بدي؟ ما هو يا حبيب قلبي دي هي دي. انا معايا القطعة المتوسطة دي في المسألة دي قيمتها ب5، فالقطعة المتوسطة نص الضلع الثالث. القطعة المتوسطة ب5 يبقى الضلع التالت بكام؟ برافو، يبقى الضلع التالت يا هندسة ب10. كلام جميل وكلام محترم. هنقول له بقى دلوقتي يا حبيب قلبي بما ان الاي عبارة عن منتصف للاي سي، وبرضه يا حبيب قلبي الدي عبارة عن منتصف للاي بي، هنستنتج يا حبيب قلبي، هنستنتج حاجتين. هنستنتج ان الدي اي هيوازي البي سي، وهنستنتج برضو يا حبايب قلبي ان الدي اي، هنستنتج ان طول البي سي عباره عن ضعف الدي اي. هيبقى ضعفه. يعني كده حبايب قلبي البي سي هتبقى عباره عن 2 في 5. لو ضربت الاتنين في 5 يبقى الاجابه بتاعتي ب10. بس كده؟ بس كده. يبقى دلوقتي يا حبايب قلبي طول البي سي هيساوي 10 سم. المساله بتاعتنا اللي جايه في الشكل المقابل يا حبايب قلبي عندنا منشور ثلاثي قائم. المنشور اللي معانا منشور ثلاثي قائم، القاعدة بتاعته على شكل مثلث قائم. ضلعين المثلث القائم دول واحد ب8 وواحد ب6، ومعانا الارتفاع طوله بكام؟ ب10. عايز اجيب المساحة الجانبية. قبل ما اجيب المساحة الجانبية او الكلية او حتى قبل ما اجيب الحجم لازم يكون معايا محيط القاعدة ومساحة القاعدة. دلوقتي يا حبايب قلبي القاعدة عبارة عن مثلث. المثلث ده يا باشمهندس الضلعين بتوعه عبارة عن 6 و8، والوتر بتاعنا مش موجود. انا دلوقتي يا حبايب قلبي هفترض ان الوتر عبارة عن اكس. عشان اجيب الاكس ده عبارة عن وتر، الوتر اللي في المثلث القائم عشان اجيبه فيثاغورس بيجي امتى؟ لما يكون في مثلث قائم حالة الوتر حط الجذر ربع اجمع. حطيت الجذر المفروض بقى اربع وبعد كده اجمع. دلوقتي يا حبايب قلبي لما اجي اجمع الضلع الاول ب8 الضلع الثاني ب6 الاجابه بتاعتها تطلع يا حبايب قلبي بتساوي 10 سم. ايه ده؟ انا طلعت طول الضلع الثالث بيساوي 10 سم. طول الضلع الثالث 10 سم اللي هو الوتر يعني. طب انا دلوقتي معايا الضلع الاول والثاني ومعايا الوتر، اقدر اعمل ايه؟ اقدر اجيب محيط القاعده. طب ما هو محيط القاعده عباره عن مثلث، ومحيط المثلث برافو عليك محيط المثلث مجموع اطوال اضلاعه. الضلع الاول يا هندسه ب6، الثاني ب8، الثالث ب10. اجمع الثلاثه دول مع بعض هيديك 24. المحيط بتاع القاعده ب24. تعال نقول بقى المساحه الجانبيه. المساحه الجانبيه يا حبايب قلبي للمنشور عباره عن ايه؟ برافو، المساحه الجانبيه عباره عن محيط القاعده، محيط القاعده في الارتفاع. قلنا من شويه يا شباب ان المساحه الجانبيه الرمز بتاعها عباره عن ال ايه، فالمساحة الجانبية ال ايه بتساوي محيط القاعدة. القاعدة لسه مطلع محيطها ب24. الارتفاع بتاعي يا حبايب قلبي بتاع المنشور اللي هنا 10. اضرب ال24 في 10 يبقى الإجابة بتاعتي ب240.
حضرتك بتجيب مساحة جانبية يبقى سنتيمتر مربع. بس كده هندسة؟ بس كده حبايب قلبي، مسألة جميلة، مسألة محترمة. بعد كده المسألة بتاعتنا اللي جاية دلوقتي يا شباب، انا دلوقتي معايا يعتبر مسألتين في مسألة واحدة. عشان ما نكبرش الموضوع وتحس ان الموضوع صعب، تعالى دلوقتي بس كده ركز معايا على المثلث اللي اسمه يا باشمهندس بي دي سي. انا دلوقتي يا معلم عندي زاوية قايمة، عندي ضلع اول ب24، عندي ضلع تاني ب7، ولكن الوتر بتاعي بي سي مش موجود. تعال نجيب الوتر اللي هو اسمه بي سي. هقول له دلوقتي بما ان المثلث اسمه ايه؟ المثلث دي سي بي عبارة عن مثلث قائم في دي. المثلث ده حبايب قلبي قائم في دي. اذا تعالى نجيب طول البي سي ده عبارة عن وتر. حالة الوتر حط الجذر ربع اجمع. واحد هنا ب24، التاني ب7، هنطلع الكلام ده حبايب قلبي هيساوي 25 سنتي. ايه ده؟ انا كده جبت طول البي سي ب 25 سنتي. طب بعد اذن حضرتك، شايف المثلث اللي فوق ده؟ تعال نرسمه يا باشمهندس بالطريقه اللي قدامنا دي. يعني ايه؟ مش فاهم قصدك دلوقتي. المثلث اللي هو اسمه A B C، زاويه A زاويه قايمه، ومن زاويه A نزلنا عمود اسمه AE عمودي على البي سي. كلام جميل، كلام محترم. انا لسه دلوقتي يا شباب مطلع طول البي سي على بعض ب 25. كلام جميل، كلام محترم. انا مديك في المساله دي طول الاي بي ب 15. على فكره بعد اذنك، معاك مثلث قائم، نزلت عمود على الوتر، يبقى انت معاك نظريه اكليدس. فده كده صديقي عباره عن ضلع، وده كده عباره عن عمود، ومعايا الوتر كله بكام؟ ب 25، وده برضو ضلع. ده المسقط الاول وده المسقط الثاني. طب انا لحد الان بحل المساله دي وانا مش عارف هو عايز مني ايه. بص كده، هو عايز طول الاي سي. هل انا جبت طول الاي سي؟ لا لسه ما جبتش طول الاي سي. عايز طول الاي اي. هل انا اقدر اجيب طول الاي اي؟ لا لسه ما جبتش طول الاي اي. طب هنعمل ايه يا باشمهندس؟ ركز معايا دلوقتي. اولا يا معلم، هو مديني طول الضلع الاي بي ب 15. طب ما هو الضلع له قانون. القانون بتاعنا بيقول ان الضلع تربيع، الضلع اسمه اي بي، اي بي تربيع عباره عن المسقط بتاع الاي بي. ادي الاي بي مسقطه بي اي، الوتر بتاعه بي سي، يبقى الاي بي تربيع عباره عن البي اي مضروبه في البي سي. طب بعد كده حبيب قلبي هنعمل ايه؟ الاي بي قيمتها ب 15، يبقى نقول له 15 تربيع بيساوي البي اي معرفهاش مضروبه في البي سي. البي سي قيمتها بكام؟ البي سي اللي هو الوتر كله يا شباب، الوتر كله على بعض اللي هو البي سي من اول بي لحد سي، الوتر لسه مطلعه ب 25. ده كده بالاله حاسبه 225. طبعا 25 في بي اي يبقى 25 بي اي. بعد كده حبيب قلبي هقسم على ال 25، هقسم على ال 25، ده يطير مع ده، يفضل معايا ان البي اي هندسه بيساوي 225 على 25. الاجابه بتاعتنا هتطلع بتسعة. ايه ده؟ انا الحمد لله كده طلعت ده بكام؟ بتسعة. طب ما هو كله على بعض من اول بي لحد سي 25. ال 25 خدت 9، برافو، يفضل 16. طب بعد كده هندسه انا طلعت طول البي اي، عايزين نطلع طول الاي اي. طب ما هو الاي اي يا شباب ده يعتبر العمود. الاي اي عباره عن عمود، في قانون بيقول ايه؟ العمود تربيع اي اي تربيع، الاي اي تربيع، العمود تربيع عباره عن المسقط الاول في المسقط الثاني، يعني عباره عن الاي بي مضروبه في الاي سي. طب لو سمحت يا باشمهندس، الاي اي تنزل، شيل التربيع ده، حط الجذر التربيعي. الاي بي قيمتها بتسعة. طيب الاي سي قيمتها ب16. اضرب جذر تربيعي 9 في 16، برافو عليك. التسعة جذرها 3 وال16 جذرها 4، 3 في 4 الإجابة ب 12. كلام جميل وكلام محترم. أنا كده جبت طول العمود ب 12. تعالى بقى نجيب طول الضلع اللي اسمه AC. الضلع تربيع يا حبيب قلبي عبارة عن المسقط بتاعه في الوتر كامل. يعني هنقول له ايه بقى في الاخر كده؟ هنقول له هنا برضو يا حبيب قلبي ان الاي سي تربيع اللي هو الضلع تربيع عبارة عن المسقط الاول اللي هو السي اي في الوتر اللي هو عبارة عن السي بي. طيب الاي سي يا حبيب قلبي بكام؟ الاي سي مش موجود، انا عايز اجيبه اصلا.
فالاي سي يفضل زي ما هو. شيل التربيع ده وحط الجذر التربيعي. السي اي قيمته بكام؟ السي اي قيمته ب 16. طب من اول سي لحد بي هنا 16 هنا 9، اجمعهم مع بعض. برافو عليك. لما نجمعهم يبقى الاجابه 25. اضرب جذر تربيع ال 16 في 25. ال 16 جذرها 4، ال 25 جذرها 5، 4 في 5 يبقى الاجابه بتاعتي ب 20. ايه ده؟ الحمد لله طلعت طول الاي سي ب 20. يبقى المطالب اللي هو كان عايزها، كان عايز الاي اي وجبته الحمد لله، كان عايز الاي سي جبته الحمد لله. طبعا لو حضرتك عايز تحل مسائل اكتر، كل المسائل دي موجوده في فيديو مراجعه الهندسه، ونزلت لحضرتك مراجعه المنهج بالكامل في 6 ساعات، بشرح فيه الجبر من الاول، الهندسه من الاول، الاحصاء من الاول. بعد كده حبايب قلبي المساله بتاعتنا اللي جايه في الشكل المقابل، عايز اثبت ان زاويه ADC اكبر من زاويه ABC. طبعا المساله دي شرحناها بدل المره مليون. اول حاجه حبايب قلبي المساله دي هنعمل فيها عمل، هنوصل البي بالدي. بقى دلوقتي عندي مثلثين، عينك على المثلث اللي فوق وعينك على المثلث اللي تحت. هنقول له كده بما ان المثلث اللي فوق، هنقول له كده المثلث اللي فوق، المثلث اللي فوق اسمه يا حبايب قلبي، المثلث اللي فوق اسمه ايه بقى؟ المثلث ده AB، المثلث اللي فوق ABD، هنقول له ABD فيه. بما ان يا حبايب قلبي المثلث اللي فوق في ضلع ب7 في ضلع ب6، واحد ب7 واحد ب6، يعني في ضلع اكبر من ضلع، يبقى نستنتج زاويه اكبر من زاويه. فانا اقول له كده هندسه بما ان الAD اكبر من الAB، ضلع اكبر من ضلع، استنتج ان الزاويه اكبر من زاويه. الAD اكبر من الAB. طبعا يا حبايب قلبي الضلع AD يقابل الزاويه B، والضلع AB يقابل الزاويه D، هستنتج ان الزاويه دي اكبر من دي. طب ما هو الزاويه دي اسمها ايه بقى؟ يبقى نستنتج ان قياس الزاويه ABD اكبر من قياس الزاويه اللي اسمها يا باشمهندس ADB. طب بعد كده حبايب قلبي، بعد كده حبايب قلبي دي المعلومه رقم 1. انا اشتغلت على المثلث اللي فوق، تعال نشتغل على المثلث اللي تحت. المثلث اللي تحت اسمه CBD، هقول له كده المثلث CBD فيه بما ان عندي دلوقتي يا حبايب قلبي ضلع ب4 وضلع ب3. يلا ضلع اكبر من ضلع، برافو عليك، ضلع اكبر من ضلع يبقى زاويه اكبر من زاويه. الضلع الكبير اللي هنا عباره عن الCD اكبر من الضلع الثاني اللي هو عباره عن الCB. اذا يا حبايب قلبي الضلع CD يقابل الزاويه B، ده يقابل الزاويه B. طب الضلع CB يقابل الزاويه D، نقول له بقى زاويه اكبر من زاويه، يبقى قياس الزاويه اللي اسمها CBD هيبقى اكبر من قياس الزاويه اللي اسمها بقى هندسه، اكبر من قياس الزاويه اللي اسمها CDB. على فكره دي المعلومه رقم 2. هقول له كده يا شباب بقى بجمع رقم 1 ورقم 2 هينتج ان لما اجمع يا شباب كده الزاويه دي مع الزاويه دي، دول الزاويتين الكبار، واجمع الزاويه دي مع الزاويه دي، دول الزاويتين الصغار. لما اجمع الكبار مع بعض واجمع الصغيرين مع بعض، الكبار هيفضلوا كبار والصغيرين هيفضلوا صغيرين. يعني هنعمل ايه؟ لما اجمع الزاويه دي مع دي هيديني الزاويه الكبيره اللي هي اسمها ايه بقى هندسه؟ اللي هي اسمها ABC. يبقى قياس الزاويه ABC اكبر من قياس الزاويه. تعالى بقى يا باشمهندس دلوقتي نجمع الزاويه دي مع دي، هيديني الزاويه اللي اسمها ADC. كلام جميل، كلام محترم، ADC. بس كده هندسه؟ بس كده حبيب قلبي، والحمد لله يكون حليت المساله دي. المساله بتاعتي اللي جايه بقول لك بقى يا معلم بعد النقطه عن نقطه الاصل. البعد يا حبيب قلبي عباره عن جذر تربيعي لمربع فرق الاكس زائد مربع فرق الواي. عيد تاني كده، البعد عباره عن ايه؟ جذر تربيعي لمربع فرق الاكس زائد مربع فرق الواي. النقطة الأولى 12 و5، النقطة الثانية نقطة الأصل اللي هي عبارة عن 0 و0. يلا هندسة، يلا هندسة. النقطة الأولى فيها الإكس بكام؟ برافو، الإكس ب12. الواي بكام؟ الواي ب5. النقطة الثانية فيها الإكس ب0، الواي بكام؟ الواي ب0.
يبقى 12 ناقص 0 ب 12 تربيع 144. كده 5 تربيع ب 25. اجمعهم يديك 169. جذرها التربيعي 13. بس كده؟ بس كده. المسألة بتاعتي اللي جايه صديقي اللي جايه بتقول ان انا عندي مثلث اسمه ABC. اذا كان الضلع AB ب3، الضلع BC ب4، الضلع AC عبارة عن اكس. عايزين الاكس تنتمي اولا يا حبيب قلبي الضلع الثالث ينتمي لفترة مفتوحة بدايتها فرق الضلعين نهايتها مجموع الضلعين. يعني الضلع الثالث بيكون اكبر من الفرق واقل من المجموع. انا معايا ضلعين، واحد ب3 واحد ب4. هتعمل ايه بقى بال3 و4؟ مرة اجمعهم مرة اطرحهم. ال3 و4 تعال نطرحهم يديني 1، تعال نجمعهم يديني 7. يبقى الاكس اكبر من الواحد اقل من 7. اقدر اقول له الاكس تنتمي لفتره بدايتها 1 نهايتها 7. الواحد ما عندوش يساوي يبقى الواحد مفتوح. السبعه ما عندهاش يساوي يبقى السبعه مفتوحه. يبقى اكس تنتمي لفتره مفتوحه من 1 ل7. الاكس تنتمي لفتره مفتوحه من 1 ل7. بس كده هندسه؟ بس كده حبايب قلبي. الشكل المقابل يا حبايب قلبي عندي مثلث اسمه ABC عباره عن مثلث قائم. عندنا الاي سي ب 18 سم، عندنا البي سي ب 30 سم. عايزين نطلع طول الاي بي وعايزين نطلع طول الدي سي. اولا يا حبايب قلبي تعالوا نركز دلوقتي مع بعض واحده واحده كده يا شباب. المساله اللي جايه مساله تحفه تحفه تحفه. اولا يا حبايب قلبي ده مثلث قائم. حضراتكم شايفين ان في عمود على الوتر، يبقى الصلاه على النبي كده انا معايا نظريه اقليدس. بدل معاك نظريه اقليدس حدد الابعاد اللي موجوده معاك. دي كده الزاويه القايمه، فده كده العمود، فده كده الضلع اول، ده كده ضلع تاني، ده كده مسقط اولاني، وده كده مسقط تاني، والمسقط الاول والمسقط التاني لو جمعتهم مع بعض يديني الوتر. طب بعد اذنك يا صديقي هو مديني طول الاي سي. اللي مديك طوله استعمل قانونه. عد تاني كده، اللي مديك طوله استعمل قانونه. هو مديني طول الضلع. طب ما هو الضلع اي سي يا حبايب قلبي عباره عن ايه؟ الاي سي عباره عن المسقط بتاعه اللي هو السي دي في الوتر بالكامل من اول سي لحد بي. طب بعد اذنك يا قلبي الاي سي ب 18، يبقى اقول له 18 تربيع عباره عن السي دي. السي دي مش موجوده. طب السي بي كلها على بعض بكام؟ من اول سي لبي الاجابه بتاعتي ب 30. طبعا 18 تربيع ب 324. ال 30 في السي دي يبقى الاجابه بتاعتي 30 سي دي. انا عشان اجيب السي دي هقسم على ال 30، هقسم على ال 30. 30 دي مع ال 30 دي، يبقى انا دلوقتي هطلع السي دي وهقول له 324 على 30. هقول له 324 على 30. الإجابة بتاعتي بكام يا هندسة؟ الإجابة بتاعتي هتطلع ب10.8. طبعا يا حبيب قلبي أنا كده طلعت طول المسقط الأول اللي هو عبارة عن إيه بقى؟ اللي هو عبارة عن السي دي. طب أنا دلوقتي عايز أجيب إيه تاني؟ عايز أجيب طول الإي بي. طب بص يا صديقي ده كده 10.8. الوتر كله ب30. ال30 خدت منها 10 و8 يفضل 19.2 صح كده؟ لو انا عايز اجيب طول البي دي هيبقى عبارة عن 30 ناقص 10 و8. الإجابة بتاعتي تبقى 19.2. طب بعد إذنك هندسة تعال نجيب الاي بي. الاي بي عبارة عن ضلع. الضلع تربيع. برافو عليك. الضلع تربيع عبارة عن المسقط في الوتر. التاني كده الضلع تربيع المسقط في الوتر. طبعا يا حبيب قلبي الاي بي مسقطه بي دي، الوتر بي سي، يعني عبارة عن البي دي في البي سي. طبعا يا شباب نشيل التربيع ونحط الجذر، يبقى الاي بي عبارة عن جذر البي دي لسه مطلعها ب 19.2 مضروبة في البي سي اللي هي على بعض بكام؟ اللي هي ب 30. يبقى نقول له كده جذر تربيعي 19.2 في 30. الإجابة بتاعتي يا شباب هتطلع ب 24 سنتي. وبس كده الحمد لله رب العالمين نكون حليت المسألة دي. اثبت ان النقط A و B و C على استقامة واحدة. انا عشان اثبت ان انا عندي 3 نقط على استقامة واحدة، اول حاجة يا حبايب قلبي هجيب ميل ال AB واجيب ميل ال BC. لو الميل قد الميل يبقى ال3 نقط على استقامة واحدة. لو الميل مش بيساوي الميل يبقى ال3 نقط ليست على استقامة واحدة. فانا دلوقتي يا شباب
هجيب ميل الاول، هنجيب ميل البي سي او الاي بي. هنقول له دلوقتي يا حبايب قلبي ميل، هنقول له كده ميل الاي بي. طبعا يا حبايب قلبي الميل عباره عن فرق الواي على فرق الاكس. نقطه A الواي فيها بسالب 1، الاكس فيها بسالب 3، الواي فوق الاكس تحت. طب نقطه B الواي فيها بواحد، الاكس بسالب 1. طبعا سالب 1 ناقص 1 سالب 2، سالب 3 ناقص سالب 1 يبقى سالب 3 زائد 1 سالب 2، يبقى سالب 2 على سالب 2 الإجابة بتاعتي بواحد. يبقى ميل الاي بي الإجابة بتاعتي بواحد. طب بعد كده يا شباب تعالى نجيب ميل السي بي. الميل عبارة عن فرق الواي على فرق الاكس. نقطة البي يا شباب الواي فيها بواحد، الاكس فيها بسالب 1. نقطة السي الواي بتلاتة، الاكس بواحد. 1 ناقص 3 برافو الإجابة سالب 2. سالب 1 ناقص 1 الإجابة سالب 2. فسالب 2 على سالب 2 الإجابة بتاعتي أحلى واحد في الدنيا. إيه ده هندسة؟ ده ميل الأي بي بواحد وميل السي بي برضه بواحد. فأنا هقول له إيه؟ هقول له بما أن ميل الأي بي يا عم الحاج بيساوي ميل السي بي يا باشا، بدل الميل بيساوي الميل، إذا الأي والبي والسي على استقامة واحدة. الاي والبي والسي على استقامة واحدة. بعد كده شباب المسألة بتاعتي اللي جاية بقول لك إذا كانت المسافة ما بين النقطتين، أنا عندي نقطة A ونقطة B. المسافة يعني البعد. إيه ده هندسة؟ أنا مديك إن البعد ما بين النقطتين ب2 جذر 5. عايزين نطلع قيم X. أولا يا هندسة البعد يا صديقي عبارة عن جذر تربيعي لمربع فرق الاكس زائد مربع فرق الواي. البعد يا هندسة طلع ب2 جذر 5. البعد طلع ب2 جذر 5. بعد اذنك يا قلبي دلوقتي واضح معايا ان النقطة الأولى فيها الاكس باكس والواي بكام؟ بصفر. النقطة التانية الاكس ب3 الواي بكام؟ ب2. انا كده طبقت قانون البعد وسويت ان البعد ب2 جذر 5. اكس ناقص 3 تفضل زي ما هي. كلام جميل، كلام محترم. 0 ناقص 0 الاجابه بتاعتي بزيرو. صح. طبعا علينا هنا حبايب قلبي جذر تربيعي بيساوي 2 جذر كام؟ 5. طبعا كلنا شطار جامدين ممتازين عارفين ان احنا دلوقتي احنا كده غلطنا في حاجه. النقطه بي عباره عن 3 و2. هنا 3 و2. 3 و2. 0 ناقص 2 الإجابة بتاعتي بسالب 2 تربيع ب4. هنا يا حبايب قلبي كده 4. ماشي. نربع بقى نربع الطرفين عشان نتخلص من الجذر التربيعي. نربع هنا التربيع ده يطار الجذر، يفضل ان معايا اكس ناقص 3 الكل تربيع زائد 4 بيساوي ربع الكلام ده. ربع الاتنين الإجابة بتاعتي ب4. ربع الجذر 5 الإجابة بتاعتي 5. 4 في 5 يا حبايب قلبي الإجابة بتاعتي ب20. 4 في 5 الإجابة بتاعتي ب20. أنا عندي إكس ناقص 3 الكل تربيع زائد 4 ب20. نودي الأربعة دلوقتي بعكس الإشارة، يبقى الإكس ناقص 3 الكل تربيع بيساوي 20 ناقص 4. يبقى نقول له إكس ناقص 3 الكل تربيع عبارة عن 16. إكس ناقص 3 الكل تربيع ب16. أعمل إيه يا حبايب قلبي؟ إكس ناقص 3 تنزل، شيل التربيع ده وحط الجذر التربيعي وحط موجب او سالب. ال16 تنزل، يبقى اكس ناقص 3 عبارة عن موجب او سالب 4. طب نعمل ايه بقى يا باشمهندس؟ موضوع سهل وبسيط جدا. هنقول له هندسة اكس ناقص 3 مرة ب4 واكس ناقص 3 برافو، واكس ناقص 3 مرة بسالب 4. يلا يا باشا نعمل ايه؟ ودي السالب 3 بعكس الاشارة يبقى الاكس بتساوي 4 زائد 3 يبقى الاكس بتساوي 7. الحمد لله. اللي بعده عندي اكس ناقص 3 بيساوي سالب 4. السالب 3 تروح بعكس الاشارة، اكس بتساوي سالب 4 زائد 3. الاكس يا باشمهندس هتساوي سالب 1. ايه ده؟ الحمد لله طلعت قيم اكس. بس كده؟ بس كده. المسألة بتاعتي اللي جاية دلوقتي يا شباب انا عندي توازي، عايزين نثبت ان ضلع اكبر من ضلع. عشان اثبت ان ضلع يا صديقي اكبر من ضلع لازم اثبت ان زاوية اكبر من زاوية. الضلع بي سي فين البي سي؟ ادي البي سي يقابل الزاوية A،
والضلع AC يقابل الزاوية B. عشان اثبت ان الضلع ده اكبر من ده لازم اثبت ان الزاوية دي اكبر من الزاوية دي. انا معايا زاوية اولى بس مش معايا الزاوية التانية، تعال نجيبها. طب ازاي نقدر نجيبها؟ برافو عليك، واضح معايا دلوقتي يا حبايب قلبي ان انا عندي شعاع ده بيوازي القطعة دي، يعني عندي توازي. ايه ده ايه ده ايه ده؟ برافو. هنقول له بما ان الاي دي شعاع بيوازي السي بي قطعة مستقيمة. وبس كده حبايب قلبي، الحمد لله رب العالمين نكون خلصنا مراجعة الشهر ده. طبعا يا حبايب قلبي المراجعة دي كنا بنحل معاك اهم الاسئلة، لان انت لو عايز تحل اسئلة كتير جدا عن الهندسة يا حبيب قلبي لسه منزلين من حوالي مدة بسيطة جدا، حوالي 4 ايام 5 ايام، مراجعة الهندسة بالكامل. طبعا الامتحان بتاع الشهر ده يبقى على الهندسة بالكامل، على الوحدة بتاعت الهندسة. فانت عشان تظبط الهندسة انصحك ان انت تتفرج على الفيديو بتاع مراجعة الهندسة بالكامل، ولكن المراجعة دي بنحل فيها اهم الافكار اللي موجودة على الهندسة. وبس كده خلصت كل اللي انا عايز اقوله. ومع الهندسة حضرات انسى صعوبة الرياضيات، لو الرياضة عقدتك اخوك الباهر يسهل دنيتك. باي باي تانية اعدادي، مع السلامة.